Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle série. Bon, هذه الخطرة إن شاء الله بإذن الله ما راحش ندير لا فوت تاع لي سيري اللي فاتوا وين كنت اشاك فوا انونسي بلاي ليست جديدة ابخي نكره ويس هذا هو كان the main problem ولا the main reason على ما كنت نكملها سوا باسكو تصرا حاجة خفيفة جون ماذا بيا نبدل السوجي كاع وندير بلاي ليست جديدة اشاك فوا مي هاد الخطرة ان شاء الله حتى نريكوردي 4 ولا ابخي عاد نابلوديها صح هكا باش نضمن بلي راح نستمر فيها باذن الله. دونك لا سيري تاع الخطرة غادي تكون سبيسيال بور لي ستوديون ادمي اون بروميير اني يعني البراعم الجدد اللي طلعوا البروميير اني vu que jamais درنا لهم un contenu ليهم و bien sûr خصنا un contenu spécial parce que ماش موالفين البروغرام ماش موالفين كاع الروتين تاع ان étudiant en médecine. كاين وحده كونتاكتتني بريمير اني وهي اللي كانت انسيستي بزاف باتول ومعناتها لي كاع قلت لها بلي كتبي لي كاع لي كيسيون اللي تستحقوهم نتوما كوم دي étudiants en première année وراح نريبوندي ليهم في دي فيديو ان شاء الله. فكتبت لي واحد لي كيسيون دونك اشاك فوا نديرو لهم اون فيديو. نبداو بلا بروميير كيسيون اللي هي كيفاش نبريباريو رواحنا البريمير اني في العطله يعني بقات لهم جو بونس اون سيمين دونك هاد دورون هاد لا سيمين شي يديروا حاجه لازم يديروها اللي يحضروا باش يحضروا روحهم تري بيان لا رونتري يونيفرسيتير. اول حاجه هو التحضير النفسي عليه باسكو it's all about the mindset اللي غادي تدخلوا به لا فاكولتي ولا اللي غادي تدخلوا به الميديسين. كاين راح يدخل مايندسيت شباب ومتوازن وصحيح غادي يفوتها شابه وكاين راح يدخل بشويه اشاعات ومعلومات مغلوطه وكاع ويولي خايف وكاع من بعد ما غاديش كاع يقرا بيان وما غاديش لن يبلي حسنا كيما يقولوا. اوكي بون هذا الموضوع ان شاء الله تاع التحضير النفسي نخلو له الفيديو الجايه تاع ابخي دمان باذن الله نهضروا اون ديتاي باسكو انا واحده من الناس اللي قالوا لي بزاف معلومات وهكا نقولوا اشاعات وكاع على الميديسين ودروك عرفت بلي لا لو كان ديت معلومات صح من الديبي ما كانش راح تكلفني هذيك الطاقه وما كانش راح تكلفني هذاك الوقت وهذاك الجهد اللي ضاع خساره. ثانيا التعرف على لي موديول اللي راح تقراهم في البريمير اني. كاين دي موديول كي سون انويل يعني راح تقراوهم كاع العام وكاين دي موديول سيمستريال معناتها غادي تقراوهم نص العام سيمستر برك وابخي تبدلوا لو موديول. انويل كيما اناتومي كيما سيتو كيما جو بونس بيوشيمي وكاع. سيمستريال كاين كيما الامبريو كيما الهيستولوجي وكاع حلو تقروهم غي سيمستر وتبدلوا بيناتهم صح. دونك تعرفوا على كل موديول شمالتها الاناتومي باللي هي علم التشريح تقراو فيها باللي هي علم طويل يعني تدوا نظره عامه باللي هو علم كبير راح تقراوه بريمير اني دوزيام اني لهذا العام تقراو غير تو سكي او سو تو سكي surtout tout ce qui est appareil locomoteur يعني الجهاز اللي نمشوا به تاع الحركه. والعام الجاي ان شاء الله حتكملوا مع لي زوطر اباغاي الجهاز الهضمي ديجستيف ريسبيراتوار كارديوفاسكولير اورو جينيكولوجيك وكاع صح. ف هاد المعلومات لازم يكون عندكم نظره عامه باش تعرفوا واش راكم ديروا صح تعرفوا الموديول شمعناته والبروغرام في كل موديول. اللي راني عاقله لي بلي انا ليبوك دونك مش عارفه الا كاين توجور قريت انسي ادوكيشن دونك لو سيت معروف جزائري ديجا قريتو بيه في الباك وفيه معلومات ملاح دونك شفت فيه كاع معلومات على لي موديول شمعناتهم. دروك راهم كاينين لي سورس دونك كاين لي بزاف لي شان يوتيوب ما نعرفهمش تاني بصح سي لقيت وحدين ملاح حطوهم في لي كومونتير هكا باش يستفادوا اخرين معاكم صح. دونك اي شان سيت ولا تلقوا بزاف لي زانفورماسيون راهم بارتو هاد لو كونتوني راه بارتو تلقوا معلومات جدد وكاع على كل موديول شمعناته هو البروغرام كيما قلت لكم. اوكي دو وقتكم وفهموهم بشويه وغادي تجيكم بيزار باش تقولوا هيستولوجي علم الانسجه معناتها غريب شويه ونورمال وصافا تدخل فاسيل باذن الله صح. هذه ثاني نقطه. ثالثا انواع الاسئله معناتها لي كيسيون كي سبوز في ليكزامان ماشي نفسهم التمارين تاع الباك ماشي نفسهم نفس الطريقه تاع الباك صح. غادي تبدل الطريقه غادي يكون كاين سوا دي كيو سي ام سوا دي كيو سي اس سوا دي كروك ولا كيسيون اوفرت دونك تعرفوا كل وحده شمعناتها. تعرفوا تاني الفرق بين لي سيستيم دو كوريكسيون اللي هو توتوريال ولا عيطوا له توتال وكاين سيستيم بارسيال كاين بوزيتيف وكاين نيجاتيف دونك تعرفوا الفرق بيناتهم باش تعرفوا تريبونديو. ما تخلوش هاد الصوالح صح من بعد تزيدوا تتعمقوا بيان بصح ما تخلوش هاد الصوالح تعرفوهم حتى من بعد او دون نضر عليهم دروك باسكو كاين حتى لافي ولا كاين حتى الوجود ليكزامان وما يعرفش
كيفاش يريبوندي في التوتوريال ما يعرفش يريبوندي في بارسيال، وهي المود تاع الاجابه مختلف تماما بين هادو كاع. هذه تاني باذن الله نسيي ندير لكم عليها فيديو انواع الاسئله ولا ريبونس كيفاش تكون. ما غاديش تكون غير بريمير اني، كاين اللي مش عارفه كيوصلوا لي يكونوا كاتريام اني ومازال ما يفرقوش ومازال ما يعرفوش كيفاش يريبونديو في كل وحده منهم وكيفاش يدوا دي نوت كتر في كل مود دو كوريكسيون. رابعا يفو سافوار بلي راكم مقبلين على تجربه جديده. سي فري ماشي حاجه صعيبه بصح جديده كوميم، تقعد توجور اون اكسبيريونس جديده اللي لازم لها اجتهاد. فعلى الاقل يكون عندكم ان سيستم بنيتوه من قبل تاع العادات، يعني الرقاد، النوم، يعني تشتت اقل، تركيز اكثر. هادو هما لي بلو امبورطون. نعاود معناتها تكونوا ديورون هاد لا سيمين اللي راهي باقيه، الا كنتو تشوفوا الفيديو مش عارفه العامل جاي ولا وكنتوا عاد في لي فاكونس، من الافضل تبداو بكري وين تسقموا عادة النوم، معناتها تردوا بكري وتنوضوا بكري، وتاني تنقصوا التشتت ولا تنقصوا من السوشيال ميديا. توسكي سوشيال ميديا لي كونت تاعكم تقدروا تبدلوهم، ديروا وحدين جدد ما فيهمش لي زامي بزاف، ما فيهمش لي باج اللي دايرين لهم فولو، كلش جديد هكا باش تنقصوا من نسبة التشتت وضياع الوقت. خامسا اللي هي نقطة مهمة جدا جدا ولا بلاك هي أهم نقطة، من الضروري جدا تصحيح النية قبل دخول مشوار الطب. غادي تدخلوا للميدسين وانتم عندكم 18 ans وتتخرجوا بإذن الله على الأقل عندكم 25 ans، فتأكدوا باللي خلال هذا المشوار النية كانت صحيحة، نية طلب العلم، وباللي راح نخدم الإسلام بهذا العلم. فتأكدوا من هذه النقطة بزاف. سيفغي النية خاصها تجديد في كل مرة، ولكن من البداية مهم أنني تكون البوصلة تاعي موجهة توجيه صحيح. معليش ما قبل في الليسي في سويام كنا صغار ما كناش نعرفوا، ما كناش ناضجين كفاية إلى القليل، بصح لا في اليونيفرسيتي أنا ناضجين واعيين، ولازم نكونوا ناضجين ومسؤولين ونيتنا صحيحة. كيف ذلك؟ كيفاش نصحح النية؟ تو سامبلومون في هذه الفترة اسيو تتفرجوا دي فيديو ولا تقراوا كتوبة على أهمية طلب العلم، كيفاش ما هي رسالة المسلم أصلا، كيفاش نقدر نربط بين هدفي في الحياة كمسلم وبين طلب العلم، يعني تسكي طلب علم ورسالة المسلم. قراوا عليهم، تلقوا محاضرات بالبزاف، وبإذن الله حيفيدوكم باش تبداو بداية صحيحة. هذه نقطة ثاني، نقطة مهمة اللي هي التخطيط. فإلا ما كنتوش موالفين التخطيط ولا تشوفوا حاجة ثانوية، لا في الميديسين لازم التخطيط باش تقدروا توازنوا بين بزاف صوالح، بين القرايه والجوانب الاخرى من حياتكم. كاين سوربريز باذن الله لي نوفو برودوي تاع دوك سبيس راح يكون حاجه راح تعاون سورتو لي ستوديون ان بروميير اني في التخطيط، يعني كيفاش يخططوا للسيمستر وللعام باذن الله في القرايه وفي الجوانب الاخرى. ففي هذه الفتره لا ما كانش عندكم ديجا يعني نظرة على التخطيط، تعلموا شوفوا دي فيديو كيفاش تخططوا بطريقة بسيطة جدا، ما تعقدوها ما والو. واللي الا ما كنتوش مقتنعين بضرورة التخطيط، على الاقل في هذه الفترة اقتنعوا باللي اون فوا بنتو لكم بروغرام لازم تخططوا للسنة، لازم تخططوا لها، مش شرط السنة، يعني او تكون عندكم اون فيزيون. راجعوا فيديو مش عارفة لاني حطاته نورمالمون راني لا مازال ما حطيتش الفيديو تاع التخطيط. بين اني قايله بلي السنه لازم لها اون فيزيون، وعلى المدى القريب لازم لنا اهداف محدده. هذا مكان. سابع نقطه اللي هي التنظيم. نظموا صباحكم في هذه الفتره، نظموا المحيط تاعكم اللي تعاملوا معاه يوميا، باغ اكزومبل كيما التليفون، كيما البيسي الا كان عندكم، كيما البيرو تاعكم ولا وين تحطوا صوالحكم. ليسونسيال البيئه المحيطه بكم اللي تعاملوا معها يوميا لازم تنظموها، راح تحسوا براحه نفسيه، وتاني راح تساعدكم اكثر باش تجتهدوا اكثر، وكلش يكون منظم، وكلش يعني ما يسحبش منكم طاقه الوقت اللي تكونوا مستحقين هذيك الانرجي. دونك هذيك الانرجي تاع من بعد تنظموا والتليفون معمر وما عندكمش ليسباس والبيسي مخلط وما كنتش عارفين حطيتوا صوالحكم، هذه ما تحتاجوش من بعد تضيعوا فيها وقت وطاقه، صح؟ فكلش ديروا دروك، كلش نظموا دروك. وثامنا كاع النقاط اللي فاتوا كانوا ضروريين لازم ديروهم، ما راحش يدومكم وقت بصح. هذا البوين للمجتهدين، دونك اللي يبغي يزيد بونوس اللي هي تبداو تتعلموا لا تيرمينولوجي ميديكال. شنو معناتها تيرمينولوجي ميديكال؟ معناتها لي تيرم اللي عندهم غولاسيون مع الميديسين، تو سكي سوفيكس بريفيكس وراديكو اللي عندهم كيما قلت لكم علاقه بالطب. مثلا كي تسمعوا كلمه ايباتو تعرفوا باللي عندها علاقه بالكبده، هذه ما تكونوا تعرفوها قبل من بعد تعرفوها.
مثلا إذا سمعتوا كلمة إكتومي تعرفوا باللي استئصال، دونك كي تسمعوا ابنديسيكتومي تعرفوا باللي قلعنا ابلاسيون تاع لابنديسيت. استريكتومي معناتها ابلاسيون تاع لوتيروس، وهكذا. استيري اللي هي لوتيروس، اكتومي اللي هي ابلاسيون، وهكذا. دونك هذه ما راش تعلموها من بعد، تعلموها ديورون لو باركور، تعلموها غير باسكو لقيتوها في لي كور وتبداو تترجموا. بصح الا بغيتو تدو نظره عامه وكلشي يجيكم ساهل بداو تتعلموها من دروك. راهم كاينين لي شان تلقوا ديروا طابيو في يوتيوب تيرمينولوجي ميديكال راح تلقاوها باذن الله وراح تتعلموا منها. اي فوالا لحقنا لا فين لا فيديو. جيسبر كو سا فوز ابلو واستفاديتوا منها وتدوهم بعين الاعتبار، باسكو ما بقالكمش بزاف على لا رونطري، لازم تدخلوا بقوه وتكونوا ريدي تو جو، صح؟ فاذا عندكم اسئله اخرين خلوهم لي في لي كومونتير هكا باش نريبوند عليهم في دي فيديو اخرين. لا بروشين فوا ان شاء الله راح تكون على هذاك المعلومات اللي قالوهم لي ولقيتهم باللي فو، باش نتوما ما تدخلوش بنفس التفكير هذا ولا نفس نمط التفكير، تدخلوا بعقليه صحيحه ومتوازنه ان شاء الله. بيان سور الا تعرفوا انتم ما كنتوش بريمير اني، دونك الا تعرفوا هذه تاع بريمير اني شير ذا فيديو with them الا لقيتوها بينيفيك. And that's all. So bye bye.